يعني تعلق. قبل فترة كورونا كتب قصيدة، يعني تغيرت الاجواء استاذ علي، لا تتذكر، لا يرد هذيك زين. الأجواء. عمي، فترة كورونا تكتب القصيدة هاي تعادلها 100 قصيدة. ايه الناس يعني كانت وين تقرا ادعية وتخاف. حياة الناس استاذ علي صارت اشبه بالسجن. ايه فعلا. الانسان بدون تعايش سلمي وبدون مواصلة يعني ما اعتبره انسان. قلبت الرؤية وقلبت الفهم. فقلت قبل كان السلام يبرد القلوب وعلى البوسات قبل الوادم تفز. ما عندنا جرس بس نعرف الضيف على صوت الخبز منه من تخبز. الله، جميل، حلو. قبل كان السلام يبرد القلوب وعلى البوسات قبل الوادم تفز. ما عندنا جرس بس نعرف الضيف على صوت الخبز منه من تخبز. هسه الناس تجفل من الوجوه، الجفوف منقبه والسلم ينز. الله. حسرة عليك تضحك هاي الايام، من تريد تضحك كون تحجز. وين تريد؟ وين تريد؟ وين تريد صوتك يا وطن؟ قول سيفك يمتى بينا يبطل يحز. عشنا وياك مثل احلام طبشور، نكتب والمقابر قاعد تجز. الله. عشنا وياك مثل احلام طبشور، نكتب والمقابر قاعد تجز. حتى الموت صاير يختلف بيك، حق الموت بس ويانا يفرز. يركض على النشم اللي يترس العين. وين البي ملوحة ويمتلك عز؟ وين البي مروة وبي أدب كان؟ منيتي يموت واحد كان أدب سز. الله الله. إيه، حتى الموت صاير يختلف بيك. جميل، جميل. حق الموت بس ويانا يفرز. يركض على النشم اللي يترس العين. وين البي مروة ويمتلك عز؟ وين البي ملوحة وبي أدب كان؟ ومنيتي يموت واحد كان أدب سز. بينا الصوت ليش نصوت الناس؟ بينا الصوت ليش نصوت الناس؟ احنا على الكره والموت نرمز. ثلاث انهار عدنا وعدنا عباس، ولكن للخيم ما جبنا ترمز. ثلاث انهار عدنا وعدنا عباس، ولكن للخيم ما جبنا ترمز. حبينا علي، حبينا علي كيف عد الانسان، بس الظلم عندنا هواي يبرز. دخنا بحب علي ايش قد عمره من مات، ما قلنا علي ايش قد كان ينجز. ما قلنا علي ايش قد كان ينجز. الله الله الله، احسنت. احسن الله عليك. قصيدة كبيرة. بعد قلب، شهادة رائعة كبيرة. بصراحة. شهادة كبيرة. اي رائعة.